توكلنا على الله وهنعمل النهارده ان شاء الله السميد او الكعك التركي بطريقه سهله وبسيطه. في بوله كده هنزل بكيس من الخميره الفوريه، معلقتين كبار من السكر، معلقه كبيره من البيكنج باودر، وعليهم كوبايه لبن دافيه. هدوبهم مع بعض كويس جدا بالشكل ده عشان افعل الخميره. دلوقتي هننزل كده بتلت كوبايه من الزيت، ممكن تبقى زيت او زيت على سمنه او زبده اللي متوفر عندي. ننزل برشه ملح، بكوبايتين من الدقيق شويه بشويه لحد العجينه بتاعتي ما تلم وتبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، فيها نسبه تلزيق بسيطه. هغطيها واسيبها نص ساعه كده تخمر وترتاح. وعلى الرخامه هبدا ارش رشه دقيق وهعمل كور واسيبها 10 دقايق كمان. بعدين هبدا ابططها كده، وباي غطا بقى او اي تب عندك نعمل خرم كده يعني شبه الدونات. ونجهز محلول التغميس. معايا معلقتين كبار من العسل الاسود على كوبايه ميه هقلبهم مع بعض، ومعايا السمسم هنا. هاخد كل دايره او كل سميته واحطها في العسل وبعدين السميد واحطها في صينيه مدهونه بالزيت، وهسيبهم نص ساعه لساعه لحد ما تخمر. تدخل فرن حامي جدا على درجه حراره 200 10 دقايق، وبعدين نهدي درجه الحراره على 180 لحد ما تستوي. اول ما